انت على بالك. لا لا، بين نسقسيك اسحاق، شاك حاط روحك خويا، شاك حاط روحك انت هو champion du monde ولا وشنو؟ انا حاط روحي نربح. خويا بالعقل، ما تحط رجليك في الماء خويا العزيز، حط رجليك في القاعه، راك حاط روحك زعما واسمو، واش عن بالك خويا العزيز؟ ما تبداش. عندك l'audience، عندك l'audience خويا العزيز، profiter، راك في ال pic تاعك، هذا ما كان. السلام عليكم. Justement. إيه خلاص. Justement. إيه. انا حاب واش راك طالع لي oui من واش خويا العزيز، واش بيك؟ قال لك وين كنتوا يا خربان كي كنا حنا جزاره. ما تخلعنيش انا اسحاق، على بالك والله ما تخلعني خو. نخلعك نخلعك. تخلعنيش الدعم تاعك والغاشي اللي عندك. خايف. الغاشي هكذاك، شو الغاشي اللي عندك انت؟ انا درتو قبلك. راك خايف. ودرتو في الانستغرام، درتو قبلك. احبط شو مختار، احبط شو مختار، لقيت له عفسه، احبط شو دقيقة مختار، الله يسترك، احبط احبط. انت مقود يا اخي، انت مقود. طب ديتو ست خطرات خويا العزيز، OK، انت ما كنتش كاع t'exister في تيك توك فوبيا، ما كنتش كاع تسمع به انت التيك توك، OK خويا العزيز. 2019 2020 2019 2020 انت ما كنتش كاع في التيك توك خويا العزيز، ما كنتش كاع تسمع به. ديتو ست خطرات انايا ديتو، ما تحقرش بالعين خويا العزيز، معليش ما تدي، ما تحقرش بالعين، ما تحقرش بالعين. نحقر بالعين، انا حاب نحقر بالعين. طيب شي انا حاب ندير جولة رسمية معاك فوبيا، حداك نتحداك. من نيتك ماشي جولة رسمية. لا لا، جولة رسمية، جولة رسمية، نتحداك، اعطيني نداك، نتكلوا على ربي. ما وردش انا على بالك نسموها جولة حماسية. القود هذا على بالك، القود واقيلا هذاك، واقيلا كاع حاكم تيك توك، واقيلا هو الشيكور تاع التيك توك، واقيلا كاع بالك انت هو الشيكور تاع التيك توك. عبدي على الشيطان خويا العزيز. سميهاش رسمية، سميها حماسية. لا لا، نتحداك خويا العزيز، جولة رسمية، اعطيني une date نلعبوا خويا العزيز. انا نتحداك، انا تحديتك، انا قلت لك انت، انا هضرت وانت سمعت. ما شاء الله عليك رفيق، راك عندك شواكره في كتافك، الله يبارك. ما عنده والو، راه يسيد يلعب صاحبي يدير زين. ما عنديش، ما جاب لك ربي ما عنديش. ما تحصيش عنده ما شاء الله الناس في كتافه، ما تعرفش ربي عالم الغيب، مادام يتحدى فيك عنده بالك كتافه حامية ما شاء الله. ما عنده والو، راه حاب يقلقني زعما كي نتكبر انايا باش زعما يجوا عبادي يقولوا له. الله يهديك، والله يهديك، والله غير راني نهضر معاك من نيتي. حنا الشهادة واعر. والله غير نهضر معاك من نيتي خويا العزيز، ماشي تاع تكبر ولا quoi que ce soit. هو عقليته. انا نقول لك نتحداك خويا العزيز، ندير لك جولة رسمية. بصح ما جاياش دير جولة مع ولد بلادك رفيق مقوي. علاش؟ لا لا لا، normal عادي، لا. c'est normal. ندير صاحبي abonner باش من بعد. رفيق زعما شحال يكون score ديالك؟ ها ما على باليش، انا ما نعلمش الغايب خويا العزيز. à peu près كي تقوم بالدنيا زعما. 2 مليون 3 مليون. 2 مليون 3 مليون تحب تربحني؟ قلت لك 2 3 مليون سما واسمو، après ça dépend، ça dépend مع من تلعب، راك شايف؟ Ça dépend مع من تلعب، فهمت خويا؟ هل تكذب انت؟ وقتاش جاك 2 مليون كذا؟ غادي يغبرك parce que ما نمركش انا، ما يبني ما والو. وقتاش جاك دعم تاع 2 مليون؟ يا بوبيا خويا عطيتك، انا هضرت معاك، انت هضرت وانا سمعت، وانا هضرت وانت سمعت، صلاة النبي، اعطيني date ديرو، ربحت اللهم بارك، ربحتك اللهم بارك، هذا ما كان ما فيها والو. اقوى score من اللي بديت تيك توك جاك. اقوى score من اللي سي محمد ملي جيت تيك توك انا ديت انا top 6 fois، top ديتو ست خطرات خويا العزيز، OK. انت ما كنتش كاع t'exister في التيك توك فوبيا، ما كنتش كاع تسمع به انت التيك توك، OK خويا العزيز. 2019 2020 2019 2020 انت ما كنتش كاع في التيك توك خويا العزيز، ما كنتش كاع تسمع به. ديتو ست خطرات انايا ديتو، ما تحقرش بالعين خويا العزيز، معليش ما تدي، ما تحقرش بالعين، ما تحقرش بالعين. نحقر بالعين، انا حاب نحقر بالعين. طيب شي كيف خويا احقر بالعين ما كانش مشكل، انا نتحداك. تعال اسحاق تراك في ال top تاع العرب، هو راه في ال top تاع فرنسا. شي كيف فرنسا ساهل بزاف على تاع العرب. ايه شنو تاع فرنسا ساهل؟ تاع فرنسا ساهل. اي روح نتحداك، ادخل تاع فرنسا تشوف، ادخل تاع فرنسا نشوفوا كي يتقابلوا. قال لك ساهل. ديتو ست خطرات ساهل. ديتو ست خطرات، ديتو ست خطرات. انا ست خطرات، نيسو دا ست خطرات، والريباس دا ثلاث خطرات. كنا نلعبوا فيه ثلاثة tout le temps. اذا ما عندوش جهد كذاب. انا زعفت. OK خويا العزيز.